السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. مرحبا بكم معايا في قناتي ويتش وشي فيديو جديد. اليوم بغيت ندير لا طاخت تاع لانيفرسير تاعي باسكو لو 2 ماي زايده و طاحت برمضان. الوغ بغيت نديرها نشاركها معاكم. هذه هي لا طاخت تاعي اللي راها انتريسي لا فيديو تكمل معايا حتى التالي. نحتاج كاس سكر، 3 بيض نفقسهم، و هذه زوجة نزيد لا تخوازيام، ان ساشي دو فاني، اون بانسي دو سيل، قرصة ملح، شوية ملح، ونطلعهم بباطور هكا طافي، نحركهم شوية. ابخي نطلعهم هو شاعل بون. كي طليهم على درجة تكون الباطور هادي باش يطلع لك فيه خاطره ويطلع لك بيان ويدخل هو بيان البيض والسكر، ما يطلع لكش في الساع ويكون كاين الماء من تحت. بون هادي ابخي اللي طلع لي حركيهم 3 حتى ل 5 مينوت. عندي هنايا 2 كويار كاكاو، كاس فرينه، و ان ساشي د ليفور شيميك، كيس خميرة الحلوى، ماشي كاع كيس، ندير معلقه صغيره. نحركهم باش الخميره والكاكاو يدخلوا في الفرينه. ابخي نديرهم اون بلوي بشوي بشوي، وندير بهاد لا فاصون. ابخي نحركهم من الفوق للتحت، من التحت للفوق، وبنفس الاتجاه باش منها ما نخرجش الهواء اللي راه في البيض، وندخل هذاك الكاكاو هذيك لا فارين في البيض. كي يولي لك القوام بهاد لا فاصون كيما قلت ما تبدليش، ما تعكسيش الاتجاه تاع التحريك تاعك. طليت البلا بالزبده والكاكاو، وندير فيه هذيك لاباط، ونكون شعلت على الفوق ودخلتها درجة الحرارة 180 و طاهي حوالي 10 دقائق حتى ل 12 مينوت. وانتي على حساب الفوق تاعك الا كان سخون بزاف ولا. ابخي خرجتها وخليتها تبرد. نطلع لا كريم شونتيي، عندي كاس كريم شونتيي وكاس الا ربع جو. نحركهم بالباتور هو طافي باش ما تطيرليش لا كريم، ونعاود نطلعهم هو شاعل بهاد لا فاصون. جبت البلا ولا الطبسي اللي غادي ديري فيه لا طارت. ابخي اللي طلعت لا كريم شونتيي نحط شويه في الوسط باه نثبت عليها لا طارت وما تحركش. ندير لا طارت تاعي، انا ما غاديش نسقيها، وتبغي تسقيها سقيها بشربات عادي ولا جو كيما تبغي. ابخي ندير لا كريم شونتيي في الوجه تاعها ونبقى نطلي. كي نطليها كامل عندي بندق مطحون، تبغي ديري ولا ما ديريش كيف كيف. انا جو بريفير ندير بهاد لا فاصون كمل كاع الوجه. ابخي نحط فوقها لا دوزيام، وتاني نبقى نطلي فيها. بون هاد لا كوش نورمال، سما يبان لك شوي نوار ولا نورمال، تنكيات جامي. نديرها في الكونجيلاتور ولا فريجيدير تبرد ونردها. ابخي اللي بردت لي راكم تشوفوا بلي لا بات راها تبان نورمال. انا عاود طلعت اون اوتر كريم شونتيي، نعاود ندير اون دوزيام كوش ونطليها بيان. هاد لا دوزيام نطليها بهاد لا فاصون. ابخي هنايا جبت اون كوبات وقعدت نسرح بيها كيما راكم تشوفوا يليق.
نسرحها بلا كوبات باش تجيني ليس وتجيني نيفو واحد. ابخي نديرها تبرد ونولي. ابخي لي بردت لي ذوبت شوكولا او بين ماري شوكولا نوار، وحدها وزدت لها شويه قهوه. ابخي نخليها تبرد شوي باش ما تذوبليش لا كريم. درتها في الوسط على لا كريم ونبقى نمشي بها بلا سباتول. ندورها بهاد لا فاصون باش تغطي لي الوجه، وتاني تسيلي على لي كوتي، ونبقى ندور باش تسيلي قلت لكم على لي كوتي بهاد لا فاصون. انا ماش قادني نكملها، نزيد اون اوتر، نعاود ندوب شوكولا واحده اخرى ونوليكم. ابري دوبت شوكولا واحده اخرى وثاني زدت لها شويه قهوه، نزيدها في فوق هذيك نورمال، ونبقى نمشيها تاني هي باش تاني نطيح لي في لي كوتي وتغطي لي كامل الوجه بهاد لا فاصون كيما راكم تشوفوا كيفاش راها تسيل. ونبقى نمشيها بهاد لا فاصون. وهيا كيفاش جاتني، نردها تاني تبرد وتشد روحها. وهنايا درت لا كريم شونتيي اللي بقات لي في اون بوشادوي، وخيرت الاخر يكون شويه صغير هذاك لو تيوب، ونبقى ندور هكا، ندير دويرات جايين كيوت ومينيون هكا، وندور كامل لا طاخت ونولي لكم ان شاء الله نوريها لكم في صحن تقديم. بون تزيين يبقى اختياري كيما تبغوا نتوما. ودرك وصلنا لافين تاع لا فيديو، جيسبر تكون عجبتكم لا طاخت. هذه هي الشكل النهائي، وجيسبر تكون عجبتكم. الى عجبتكم ما تنسوش تابونو تبارطاجيو وديروا جيم تكومونتو كومونتير شباب كيفكم. ودرك مالي نقول لكم جو فوز ام، وتهلاو في رواحكم، صحه سحوركم، على بروشين ان شاء الله.